في أحدث العمليات البحرية لميليشيا الحوثي الموالية لطهران، أعلن يحيى سريع المتحدث باسم الميليشيا عن استهداف لسفينتين إسرائيليتين في باب المندب. وتأتي هذه الهجمات ضمن سلسلة عمليات للحوثيين في جنوب البحر الأحمر وخليج عدن في إطار محاولة إظهار المحور الإيراني تضامنه مع الحرب الدائرة في قطاع غزة من خلال سلسلتي متلازمة طهران وجهاد طروادة. تابعت أخبار الآن باستفاضة التفاصيل الدقيقة لاختراق الحرس الثوري الإيراني لتنظيم القاعدة عن طريق سيف العدل القائد الفعلي للتنظيم المقيم في طهران مع صهره مصطفى حامد مؤرخ القاعدة وصاحب موقع مافا الإيراني. وركزت طهران على اختراق الفرع اليمني للتنظيم وتوظيف فرعه الصومالي للمساعدة في تنفيذ المخطط الإيراني لتهديد الملاحة الدولية المارة بمضيق باب المندب الفاصل بين اليمن والقرن الأفريقي. ولا يرتبط هذا المخطط بحرب غزة، بل يعود إلى فترة سابقة. في مقال جهاد البحار وتطوير الحرب الجهادية في مايو 2022 يشرح صاحب موقع مافا الإيراني مخطط السيطرة على باب المندب، ويشير هنا إلى التعاون بين تنظيم القاعدة وإيران، أو بالأحرى بين فرعي القاعدة في اليمن والصومال وبين الحوثيين في اليمن لخدمة هدف طهران المتمثل في السيطرة على المضيق الذي تمر به أكثر من عشر التجارة العالمية سنوياً. ويمكن رؤية الابتزاز الإيراني للعالم بأمن الممرات المائية كأوضح ما يكون في مضيق هرمز، حيث هددت إيران مرارا بغلقه في وجه الملاحة الدولية وحرمان العالم من أهم شريان نفطي إن منعتها العقوبات الأمريكية من بيع نفطها. رغم إعلان الحوثي عدم قدرته على تلبية مناشدة رئيس الجناح العسكري لحماس له بالالتحام بالمعركة ودعم الحركة الفلسطينية في مواجهة إسرائيل، إلا أنه عاد ووجدها فرصة ليفرض نفوذه على البحار حول اليمن ويهدد الملاحة المارة بمضيق باب المندب. وبعد فشل محاولة الاستيلاء على سفينة سنترال بارك المملوكة لملياردير إسرائيلي الأحد 26 من نوفمبر من قبل مهاجميها الصوماليين، أطلقت الميليشيات الحوثية صواريخ على بعد 18 كيلومترا من سفينة حربية أمريكية. وفي هذا الهجوم تحديدا ظهر التنسيق الذي تحدث عنه صاحب موقع مافا السياسي بين الميليشيات اليمنية والصومال فيما أسماه جهاد البحار. لأول وهلة أدت عملية طوفان الأقصى التي أطلقتها حماس في 7 من أكتوبر لإرباك حسابات طهران التي تهدد منذ عشرات السنين بإلقاء إسرائيل في البحر، لكنها قررت عدم التدخل لنصرة غزة حين بدأ القتال بالفعل، واكتفت بالتضامن السياسي والإعلامي، كما اكتفت أذرعها بتدخلات رمزية لا تؤثر على المعركة في غزة، مثل مشاغلة إسرائيل من لبنان دون فتح حرب معها، واستهداف القواعد الأمريكية في المنطقة دون إيقاع أي قتيل منعا للتصعيد، الأمر الذي هز مصداقية الشعارات الإيرانية عن فلسطين. كله كذب، يكذبون على الناس هذولا، بالذات اللي يسمونهم محور المقاومة. أكو 16 فصيل فلسطيني في سوريا، 16 فصيل فلسطيني في سوريا يقدرون ب30,000. هذول ليش ما يروحون يحاربون فلسطين؟ ليش ما يطلعون من الجولان على طبرية؟ فلسطين قريبة عندهم. اكو الميليشيات العراقية، هاي الميليشيات اللي تتبع لإيران، بدال ما يروح يتجه لسوريا علشان يحارب أو يروح لبنان، راح للأردن يحرق النفط اللي يخدم المواطن الأردني. والله احنا بنحرر فلسطين. زين، فلسطين أمامك، أنت ليش ما تتحرك لها؟ حزب الله بينه وبين إسرائيل في بعض المواقع شبك، فقط المسافة 2 متر، ولم نجده يحرك هذه المسافة، هو يضرب من بعيد من حول مزارع شبعة. فهذا محور المقاومة كله فشل، كله انكشف. صدعوا روسنا بالمقاومة ونحن نعمل ونحن نفعل. لما تحركت حماس خانوا في حماس وطعنوا حماس من الظهر، وطعنوا كل مواطن غزاوي من الظهر، انهدم بيته وذبحوا أولاده. لكن قادة إيران
رأوا في هذه الأزمة فرصة لتمرير مخطط قديم استغلالا لهذه الظروف، وهو تهديد الملاحة الدولية في مضيق باب المندب، الممر المائي الذي لا يقل أهمية عن قناة السويس، بل إن القناة تكاد تفقد معظم أهميتها في حال غلق باب المندب البوابة الجنوبية للبحر الأحمر. وهذا المعنى عبر عنه مصطفى حامد بوضوح في مقاله جهاد البحار وتطوير الحرب الجهادية العام الماضي، حين تحدث عن قوة الردع البحري لحزب الله اللبناني قائلا: كل ذلك التأثير الضخم يرجع في الأساس إلى الصاروخ الوحيد الذي أطلقوه من شاطئ بيروت على الطراد الإسرائيلي قبل أكثر من 20 عاما. ويطالب حامد الحوثي بتعلم الدرس وتكرار التجربة، ويقول: يحتاج مجاهدو اليمن إلى قدرة مماثلة تمكنهم من فك الحصار البحري عن موانئ اليمن، خاصة ميناء الحديدة. تشبه تحركات الحوثي الأخيرة عمليات اختطاف الحرس الثوري الإيراني للسفن الأجنبية في مضيق هرمز، ولا غرابة في ذلك، لأن الميليشيا اليمنية فرع من الفروع التابعة لفيلق القدس، الذراع الخارجي للحرس الثوري الإيراني. وفي يوليو 2019 اختطف الحرس الثوري ناقلة النفط البريطانية ستينا إمبيرور ليقاضيها بناقلة النفط الإيرانية غريس 1 التي أوقفتها بريطانيا لخرقها قوانين عقوبات أوروبية. ومع تزايد عمليات الحوثي البحرية مؤخرا يمكن قراءة ذلك في سياق اتساع قدرات إيران على تهديد الملاحة لتشمل مساحة هائلة تضم البحر الأحمر وخليج عدن وخليج عمان والخليج العربي وغرب بحر العرب. وبالتالي إن رسخ الحوثي موقفه كشرطي باب المندب ستهدد إيران بعد ذلك ليس بغلق مضيق هرمز فقط، بل بوقف الملاحة في باب المندب أيضا. مع اختراق إيران لتنظيم القاعدة من رأسه، استطاعت امتلاك القدرة على التأثير على جماعة الشباب الفرع الصومالي للقاعدة، واستخدمته في الرد على هجمات الغرب عليها دون أن تتورط بنفسها. I remember like the story they used to tell me. They said we and Mujahideen have two goals in this part of the world. Somalia and the Yemen going to be our two positions. Al-Qaeda basically. Why we chose Yemen? Because there's no sea between Yemen all the way. You can drive a car from Yemen all the way to other end of Arabian country, to Iran, to Turkey. And then Somalia, you can travel from Somalia all the way to Nigeria. They say this is a very important, strategic place. And Somalia will be our base. So now the network between Al-Qaeda, International Al-Qaeda, and the Somali branch, which is Al-Shabaab, is true from Yemen to the Red Sea to Indian Ocean. So we know there's yearly or every 6 months, Al-Qaeda send a high-level delegates to Al-Shabaab. So they bring it trainings, they bring equipment, they bring a message, and they take something back to Al-Qaeda. فمثلا عندما اغتالت واشنطن الجنرال قاسم سليماني قائد فيلق القدس الإيراني في 3 يناير عام 2020، أبلغت طهران واشنطن أنها لحفظ ماء وجهها ستقصف قاعدتين أمريكيتين، لكن بدون إصابة أي جندي فيهما، بل سيتم تصويب الصواريخ لتفادي أذيتهم. وبالفعل تم ذلك كما كشف الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب مؤخرا. لكن الرد جاء من جماعة الشباب الصومالية في 5 يناير بقصف قاعدة سيمبا التي تستضيف القوات الأمريكية في خليج ماندا جنوب شرق كينيا، وأوقع الهجوم 3 قتلى وجريحين على الأقل. في المحصلة، التهديد الحوثي للسفن الإسرائيلية المارة بالقرب من السواحل اليمنية هدفه فرض النفوذ البحري طبقا لاستراتيجية إقليمية إيرانية ليست جديدة، لكن التحركات الأخيرة جاءت استغلالا للظرف المواتي في ظل اشتعال الأوضاع في غزة.